كمغربي كان في terrain، خصني نعترف انه واخا دزنا ال finale اما تندوزوش بالعدل، وكل شيء عندي بالدليل. اللعابه نيجيريا من البداية ديال الماتش حتى شي حد ما خلاهم يركزوا مساكن، ما يمكنش يلعبوا في هذه الاجواء، تقول غير الجيش ديال داينيريس تارغاريان جاي يتحارب. كيف يعقل انه من وراء طلعه اللي غادي تكون فيها طيحه بحال هذه تنوض من وراها كاع الروين؟ الجمهور قتلهم غير بالخلعه، ولينا كنشوفوا لعاب professionnel كيعطي الكره لهذاك اللي لعب ضده، ومن جواه اخرين لعابه مساكن جالسين كيطيحوا بلا رحمه بلا شفقه. كانوا كيضربوا البينالتيات ديالهم وسط التشجيع وكيحرشوا ال terrain كامل على اللي بقى. وحيت هادشي كامل ما كفاش، وصلات وقيت العاب العقل دبونو اللي قال السيد راه غادي نتلاح على اليسر، دار feinte على اليمين على اساس غيمشي لليسر نيت، طيحوا في الفخ اللي بوسكيتش براسو طاح فيه واعتقنا كامل. واش هادشي هذا عدل؟ شو الحارس ديالهم مسكين شحال معقول، نيشان كيمشي كيقصد البلاصة. اكبر اللعابه في العالم تيطيحهم بونو في الفخ. هذا قال مع غيفانتي بونو المرة الجاية غادي نتيري لديك البلاصة قبل ما يحاول يرجع للجهة الاخرى. بالحق هاد المرة ما مشى كاع ما رجع. هادشي هذا والله ما معقول.